تبارك الله 112000 الواحد الخوت. جري بالسن هنايا تبارك الله، هنايا الخوت 112000 الواحد، 5600 الواحد الخوت. اللهم يسر. شحال قلتي لي متربيع ان شاء الله؟ مليون و30، بحال 115 الواحد اللي كيطلب 115000 الواحد الخوت، 5750 درهم اللي كيطلب هاد الخير الخوت. الله يجيب تيسير. مليح راه كاين الخوت والثمن راه كاين. نعم طالبه فيه تبارك الله. والمعطى دابا اللي عاطينك دابا شحال؟ دابا عاطينك 84000. اللهم يسر، الله يجيب تيسير. 84000 الخوت، 4200 درهم. اللهم يسر. عاطينك 180000 تبارك الله. الخوت راه عاطين 180000. والله ما عاصر والبيع شحال قلتي لهم هنا المرضي؟ 190 اللي طالب فيه، 9500 اللي كيطلب في هاد الجوج الخوت، 9500 درهم بجوج. اللهم يسر. شحال طوك؟ دابا اللي عاطينك 87000، 4350 درهم اللي عطاو في هاد الخير الخوت. نعم راه عطاو 87000. شحال قلتي لي مال العربي؟ 90000، 4500. 112. السلعة راه كيطلب فيها 4500 الخوت. واليوم راه حنا كنصوروا لكم بالتاريخ 23 شهر 4 2024. وتحياتي لجميع المتتبعين على قناة سعيد البدوي، وما تنساوش لينا واحد الاشتراك الخوت وكملوا الفيديو حتى الاخر. 87 اللي زاكي الخوت. اللي عاطينك دابا 84000. شحال من واحد هنا؟ 8 84 اللي عطاو في هاد الخير الخوت. والبيع شحال قلتي لي ان شاء الله؟ 86000. راه كيطلب 4300. كاينين 8 الخوت. وما تنساوش دعمونا الخوت بواحد الاشتراك وكملوا الفيديو حتى الاخر. راه السليعه كيطلب فيها 86000. وتحياتي لجميع المتتبعين على قناة سعيد البدوي. اليوم راه حنا كنصوروا لكم من السوق ثلاث الاولاد فيني قليم. 35000 تبارك الله. اللي عاطينك دابا 35 الخوت اللي عاطين في هاد الخير. 1750 درهم الخوت. شحال هنا؟ مرحبا، بغيتي نشري عندك؟ 34000. شحال الثمن ديالهم؟ 65000. 3250 درهم الخوت. 65000. باش خالصين ياك؟